عمو. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. احنا اليوم جايين نطالب بحقوقنا ونطالب بدم سبايكر. احنا مو عراقيين، نريد نعيش، نريد نشوف حياتنا. ليش بس ما يعيشون؟ هاي وزيرة المدارس منين نجيب فلوس؟ يردون على كل كتاب 25، منين نجيب؟ المظلوم منين يجيب؟ هم ظالمينا بعد الأجيال، يعني منين نجيب فلوس؟ أبي حالي إيه نشاط، إذا فلوسنا عندهم منين نجيب؟ النفط يبيعوه وياخذوه لهم، دمروه للشعب، دمروه للشعب، موتوه من الجوع. يعني بعد ايش يردون منهم؟ اشو هجرونا، اشو جابوا الدواعش بهدلونا، يعني بعد ايش يردون؟ احنا مو عراقيين؟ منين جايين؟ منين جايين؟ من غير الدول؟ هاي امريكا عمرها 18 سنة بعد عندها سيارة وبيت، واحنا للخير. احنا نريد حقوقنا، نريد حقوقنا. من تاخذ حقوقك؟ ناخذها من دول الحرامية، قوم حرامية. رئيس البرلمان خليه يطلع، لا هم اشباح، خليه يطلع واحد من عندهم يشوف الشعب. الشعب سبع، الشعب ما يخاف، الشعب بعد ما يسكت على الظالمين. قوم ظالمين بالخضراء، موتونا من الجوع. حيدر العبادي صار له سنتين ما ادري 3 سنين، ايش سوالنا؟ اشو اول ما طبطب داعش وياه، يعني مين اجى داعش؟ هم اساس الدواعش، هم البرلمان. هم الباقون، هم جابوا داعش. هم جابوا داعش. ابوك عايش؟ ابويا ما والدتك عايشة؟ ايه، انا معيشة. انت معيشة؟ ايه. تطلع من الصبح لليل تشتغل في مسافة؟ ايه. ايش قد حصل تقريبا؟ احصل 10، 5، او هذول اذا مو 40 مليون في الشهر، الله يا الله، 40 مليون في الشهر لمن ندور؟ 10,000. وانا 10,000. هذا الشعب المظلوم، الشعب ابو الخيرات يبيع، الشعب ابو الخيرات. وهاي شنو ذنبنا يعني؟ اعتصمت؟ ايه، اعتصمنا. طالبوا الشعب. اعتصمنا، طالبنا بدم سبايكر وطالبنا بحقوقنا. دم سبايكر وين راح؟ ابرياء، كل واحد عمره 24 سنة، عمره 23 سنة، من باعهم؟ المالكي وربعه. سلام الجبوري، سلام الجبوري هو الباع موصل، لا اكو غيره باع موصل. انطيني واحد باع موصل يا معلم. التصوير بالطالبية اذن اللي بيوتهم تعبانة. الوطن صار. ها، خدمة خدمة. 10,000 تكفيكم؟ عايش عائلتكم؟ نعم، الحمد لله والشكر. ايش فيها العشاء؟ هو الحمد لله والشكر. السياسي. ارهابيين هذول، الدولة ارهابية حاطين احنا.